بعيد مره لا تروحون بعيد ما ينفعني لين وحي صوابكم في الدنيا على مدار 24 ساعة وش نستفيد من الصحف والاذاعة يا ليت كل النجدة من ذراعة الصبر زين وكل مطرود ملحوق واسع اللي على راس الصف منها تقول مقيد حرك دمك ليه يا هبة هبوب القوم يا حاوي ويا مردود على البرقح والمرينا بندرج عواصفها خذ افتراحه يزه عن شبابه كل العرب تسمع قنيب الذيابه وان كان صار العلم دعوى وجابه الصبر زين وكل مطرود ملحوظ ترى حنا شبابه ضدك ولا حد تعود بعود ترى حنا شبابه ضدك ولا حد تعود بعود ليا حصلت لي مجنون تنبدر بكتفها ليا على مدار الليل واليوم دايم يجيك رزق الله داعد وقايم تحمد المولى وصحصح يا نايم الصبر زين وكل مطرود ملعون ترى من دونكم سقنا الجمل والحد والمغرور شفته لا المصايف في مصايفها ولولا انا شفته لا المصايف في مصايفها الله يا مت رباعي اهلا والليل بدري وانا من التهديد ما ضاق صدري لكن نقولوا لأكثر الناس يدري والصبر جنوب كل مطرود ملحوظ على يا عز على يا عزتي للقوم لا هبت هبوب النار حذرها وسندها على المعنى وصرفها الرزق من رب القرايا ما هو منك اللي عطاك الدقن الاسمر وسمنك حنا الذي لا قرب الخوف منك الصبر زين وكل مطرود ملحوظ اشوفك يا فلاح تقرب الجبره على البارود عشان العيون اللي كثيرة حسايفها عشان العيون اللي كثيرة حسايفها
مكسور قصاص معري لكن على الليل وشمت وري ما باقي غير الكرام المسري والصبر زين كل مطرود ملحوظ تقولون اللي على البيض تشبه اللي على السود أقول اللي على البيض يا محسن وصايفها أنا عالصفين أسدد وقارب ولا لا يرحت وعشوة للعقارب الشاهد اللي يقسمك بالشوارب والصبر زين وكل مطرود ترى انا طال عمرك ما نحود الا عن المنقود شرارة نارنا ولا توالفها يا حرب لو صيف خل الملاعب تلقوني في دنيا الغرابة مصاعب يمكن نحصل في الخزينة تلاعب والصبر زينو يبيعون الفحم يا حرب لكن ما كسبتوه البحر باقي وغير نفسك لا تكلفها أنت الذي من دونك الباب مليوح ولك 8 سنين طيب وما جروح متى يظلي دونك الباب مفتوح ما فات شي وكل مطرود ملحوظ على يا بلشة الطارد وعلى يا بلشة المطرود يا ليت خن دفعك قالت عنا خنا دفعها وصايا بما جود غيره كل معه من الناس لا حود خيره لنا علم منشور في كل ديره والصبر زينه كل مطرود ملحوظ لنا في كل صنعه منهج خلى الكبود تجود ومرت توها للساع ما كبت وظايفها الظاهر انك صرت ملعون غاية ما يمسك لك صورة في المراية ما تدري ان هذه بداية نهاية والصبر زين وكل مطرود عطاك الله سيد يعرف الحاوي من المردود عطاك الله سيد
قصاصة قصة اللي سرق من كشاتك يوم انت نايم فوق راسك عباتك وخيافك أباك طول الله حياتك والصبر زين يقولون القردة ما تليق إلا على المقرود لكن شوري على السحمان لا تكثر سوالفه بيني وبينك ما تجوز اللعانة يلي شبعت من العسل والدهانة ترى الليالي ما عليها ضمانة ما فات شي وكل مطرود ملحوق ثلاث سنين من دون التهم جيشنا عبود يسير في تهمه ويتنكى من مصانفه تكذب علانا محد بسارق حقنا من يدانا وان كان طالع نجمك وما درانا والصبر زين وكل مطرود ملحوق انا من عادتي مقبل كلام ما عليه شهود انا من قصة عاقل المرة كثير الناس يعرفها يا معترض من دونكم من مشاكل وانت نهر وليل تشرب وتاكل الفرق معه في الصور والعياكل والصبر زين وكل مفروض ملحوظ الا يا صحابنا بالحارثة دول الحدود حدود الحدود حدود تراكم في ديار طاهرة والله مشرفها تراكم في ديار طاهرة والله مشرفها أنا مبي والله كسر اعتبارك ما ضقت مما قال حسني مبارك نبي على من هاجم اصلح نشارك والصبر زين وكل على يا كثر ما عندي لكن الحق يشوك كبود وراشد ما يقلل شاننا كتبني يولفها